السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. غادي نشوفو دابا complexité de la structure de la phrase، يعني تعقيد ديال بنية الجملة ولا تركيب ديال بنية الجملة. Présence fréquente d'au moins 3 verbes conjugués par phrase graphique، يعني كيكون الوجود متكرر ديال على الأقل 3 ديال الأفعال المصرفة par phrase graphique، يعني في واحد الجملة اللي كتكون طويلة، يعني واحد الجملة كتكون مركبة من جمل صغار. اوكي، هذيك هي اللي كتسمى بالفراز غرافيك. دونك présence de moins de subordonnés à verbe conjugué، يعني كيكون الوجود ديال على الأقل جوج ديال لي سيبوردوني à verbe conjugué. هاد سيبوردوني هما عبارة عن جمل تكميلية، يعني كما قلت لكم ديك الساعه عندنا فراز غرافيك كتكون جمله طويله مكونه مثلا من 3 ديال الجمل. الجمله الاولى كنسميوها يعني بروبوزيسيون برينسيبال، بالنسبه لافراز الثانيه والثالثه كيتعتبروا بدي بروبوزيسيون سيبوردوني. اوكي، وهاد لي بروبوزيسيون سيبوردوني يعني فيهم يقدروا يكونوا سيبوردوني ريلاتيف ولا سيبوردوني سيركونستانسيال ولا سيبوردوني كومبليتيف. Elles sont nommées P2 et P3 dans les exemples ci-après. OK؟ Donc كيتسموا هنايا ب P2 و P3 في هاد الأمثلة اللي غادي نشوف معكم إن شاء الله. Ou de phrases coordonnées par et, mais, car, c'est-à-dire, c'est pourquoi, puis, etc. يعني ولا كيقدروا يكونوا زعما هاد الفراز غرافيك فيهم يعني بدي فراز كوردوني، يعني جمل منسقة باش كيكونوا بهاد الروابط بحال اي مي كار c'est-à-dire c'est pourquoi puis etc. OK، ou encore jointe à l'aide du deux points ou du point virgule. ولا كنقدروا ايضا نديروا في هاد الفراز غرافيك ديالنا يعني دو بوين كنربطوا بين الجمل يعني بدو بوين ولا بالبوين فيرغول. غادي نعطيكم دابا واحد ليكزامبل، يعني كما كتلاحظوا معايا في هذا المثال ديال هاد لافراز كنلاحظوا انها كتكون من 3 ديال لي فيرب. اوكي، بالاضافه الا ان فيها يعني 3 ديال جمل صغار، هذه هي الاولى وهذه هي الثانيه وهذه هي الثالثه، يعني هادو اللي بقاو كلهم هما افراز الثالثه. دونك هذه كتسمى بفراز غرافيك، يعني كما كنت قلت لكم سابقا على ان لا فراز غرافيك هي عباره عن جمله طويله كتكون يعني من جمل صغار، بحيث ان هاد الجمله الاولى كتسمى ببروبوزيسيون برينسيبال، وهاد الجمله الثانيه كتسمى ببروبوزيسيون سيبوردوني، وهاد الثالثه كتسمى بالبروبوزيسيون سيبوردوني يعني ثانويين. هذه الاولى كتسمى بالرئيسيه، هذه كتسمى ثانويه تكميليه زعما يعني كتكمل لنا المعنى ديال الجمله الاولى، وبالنسبه لهذه حتى هي كتسمى تكميليه يعني كتكمل لنا المعنى ديال الجمل الاولى. مفهوم؟ بالنسبه لهذه الجمله الثانيه حتى هي نفس الحاجه كنلاحظوا، يعني كتكون من 3 ديال لي فيرب وكتكون ايضا من 3 ديال جمل. اوكي، لا فراز الاولى ولا كتسمى بروبوزيسيون برينسيبال، لا فراز الثانيه اللي كتسمى ببروبوزيسيون سيبوردوني، او لا فراز الثالثه اللي كتسمى بالبروبوزيسيون سيبوردوني. غادي نشوف معكم دابا واحد الميزه اخرى اللي كاينه في الكومبلكسيتي دو لا ستركتور دو لا فراز، اللي هي présence fréquente de plusieurs compléments du nom à l'intérieur des groupes nominaux et de compléments du nom comprenant une subordonnée relative. يعني قال لي كيكون واحد الوجود متكرر ديال عده compléments du nom يعني مكملات ديال الاسم
à l'intérieur des groupes nominaux يعني في الداخل ديال groupe nominaux مجموعة اسمية. على سبيل المثال يعني مثلا عندنا هنايا في هاد لا فراز un potentiel d'amélioration considérable. هذه كلها كنلاحظوا عبارة عن جروب نومينال، بحيث هذا البوتنسيال ان بوتنسيال كتعتبر نو و d'amélioration considérable كتعتبر كومبليمون دو نو يعني المكمل ديال هذا الاسم بوتنسيال يعني كيكمل لنا المعنى ديالو. اوكي، فكرة اللي مهمة هي دائما هاد الكومبليمون ديال نو كيكون كيسبقو واحد البريبوزيسيون بحال مثلا دو سون بور بار ايتترا. اوكي، دونك يعني اللي عنده فيكم شي مشكل في هاد الكومبليمون ديال نو ما عرفوش مزيان راه غادي نحاول نخلي لكم واحد لا فيديو اللي كنشرح فيه هاد الكومبليمون ديال نو يعني ازيرو. دونك دابا اللي كيهمني هنا هو تعرفوا الكومبليمون ديال نو يعني كيكون في واحد الجروب نومينال يعني كيكون مكمل ديال واحد الاسم كيشرحوا اكثر. وكنلاحظوا يعني واحد الوجود كثير ديال لي كومبليمون ديال نو. اوكي، en plus قال لنا هنايا اي de complément du nom comprenant une subordonnée relative. وهذا الكومبليمون ديالنا ديال نو كيكون فيه واحد subordonnée relative كما كتلاحظوا في هاد لا دوزيام فراز عندنا un taux d'implication dans les accidents plus élevé que celui des derniers. كنلاحظوا هنايا يعني هاد لا فراز كلها اللي كاينه هنايا كتعتبر جروب نومينال وهاد الطو هو لونو ديالنا وهاد لا فراز كلها اللي بقات هنايا كتعتبر يعني كومبليمون دو نو. قبل منها كاين بريبوزيسيون دو وكاين فيها ايضا يعني سوبوردوني غولاتيف كما كنلاحظوا كاين عندنا كو سولوي دي ديرنيي هذه كتعتبر سوبوردوني غولاتيف. دابا اخر ميزه اللي بقات لينا في كومبلكسيتي دو لا ستركتور دو لا فراز اللي هي امبلوا دو بارتيسيب باسي امبلويي كوم ان ادجكتيف اللي كيتسمى بالبارتيسيب ادجكتيف دون لو جروب دو نو. يعني قال لي كنكونوا كنوظفوا البارتيسيب باسي باش كيلعب الدور ديال ادجكتيف يعني تا واحد الصفه كنرجعوا بارتيسيب باسي كيكون كيلعب الدور ديال صفه مفهوم في جروب دو نو يعني في المجموعه الاسميه. اكزامبل une expérience menée كنلاحظوا هنايا menée c'est un participe passé اللي ولا كيلعب لينا الدور في هذه الجمله ديال ان ادجكتيف. اوكي، يعني واحد التجربه وجريات في هذا لوبيتال. اكزامبل الثاني certains bénéfices potentiels liés à l'implantation d'un système. كنلاحظوا هنايا lié هو عباره عن participe passé اللي ولا كيلعب لينا الدور ديال ان ادجكتيف. اوكي، حنا البارتيسيب باسي كنعرفوه دائما كيكون مع ان اوكسيليير اما كيكون مع لوكسيليير افوار ولا كيكون مع لوكسيليير اتر. مي هنايا كنلاحظوا ما كاينش لا اوكسيليير افوار ما كاين لا اوكسيليير اتر. اوكي، داكشي علاش هنا كتستنتج انت يعني ان هذا البارتيسيب باسي كيلعب الدور ديال ادجكتيف. دونك نتمنى الشباب تكونوا استفدتوا معايا في هذا الفيديو يعني اللي دوينا فيه على كومبلكسيتي دو لا ستركتور دو لا فراز. شفنا فيه يعني ثلاثه ديال المميزات. المميزه الاولى ولا الميزه الاولى هي يعني وجود متكرر ديال على الاقل ثلاثه ديال لي فيرب كونجيغي بار فراز غرافيك يعني في واحد الجمله اللي قلنا طويله. بالاضافه يعني كيكون وجود ديال على الاقل جوج ديال لي سيبوردوني بروبوزيسيون سيبوردوني. الحاجه الثانيه اللي كنا شفنا اللي هي بريزونس فريكونت دو بليزيور كومبليمون دي نو يعني كيكون وجود متكرر ديال كومبليمون دي نو يعني اللي قلنا مكمل ديال اسم كيكون كيشرح لينا واحد الاسم.
واخر حاجه شفناها اللي هي بارتيسيب باسي اللي كيلعب الدور ديال ان ادجيكتيف. هادو كلهم ميزات كيكونوا في الكومبلكسيتي دو لا ستركتور دو لا فراز. يلا الشباب، نتمنى تكونوا استفدتوا معايا في هذا الفيديو. ما تنساوش تضغطوا على زر لايك وشاركوا الفيديو مع الاصدقاء ديالكم، والى فيديو مقبل بحول الله. الا كان عندكم شي اسئله ما تردوش، خليو السؤال ديالكم في الكومنتير، غادي نحاول نجاوبكم ان شاء الله. والى فيديو مقبل بحول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.